السلام عليكم. احنا جينا نكلمك زي ما انت بعت لنا على صفحة احداث المنوفية، ونفسك يعني او ليك مطلب عايز توصل صوتك لمعالي المحافظ، انه يحل مشكلتك ويقف معاك. واحنا عارفين ان هو يعني صاحب القلب الرحيم واللي بيحس بالناس وبظروفها، واكيد هو لما يسمع صوتك ان شاء الله هيستجيب باذن الله. الاول هنتعرف بيك. اسمي سيد صلاح ابراهيم علي. أيوة. تمام. المتطلبات كلها اللي انا طالب يعني تحكي لنا نبذه، انت منين او بلدك منوف او اللي انت عايز تقوله بره. لا، انا كنت الاول متربي في دار ايتام الدكتور اسماعيل سلام. عشان برضو يبقى الصوت واصل. ايه الاسباب كلها؟ انت ابن معالي الوزير الدكتور اسماعيل سلام، متربي في داره ولحد ما خلصت. تمام. انت حصلت على مؤهل دبلوم زراعه وما كملتش علام وبدات تشتغل. لطشت زي ما قلت لي في الشغل. عرفت حضرتك ان انا لطشت شويه في الشغل كده لحد ما ربنا كرمني بالكشك. انت سعيت وعملت مثلا قرش حوشته وفتحت الكشك خشب، وبعدين قلت المهندس سليمان خليل دعمك ببضاعه. يعني احنا بنشكره انه بصراحه هو بصراحه ربنا يعني ما قصرش وعمل اللي يقدر عليه. نيجي بقى للمشكله الاعظم. انت دلوقتي خلاص استقريت، فتحت الكشك وده باب رزق وسميته باب رزق. ربنا يجعله يا رب باب رزق ليك ويفتح لك ابواب الرزق ويقف معاك. انت ابننا كلنا الاول، انت ابننا كلنا وعلى راسنا كلنا وكلنا تحت امرك. المشكله اللي وقفت قدامك بقى، انت قلت التراخيص. يعني انت محتاج الاول الترخيص، لان الترخيص عشان الاشغالات عايزين يشيلوه لانه مش مرخص. هو من حقه بتاع الاشغالات لما بيجي هو من حقه لان ده شغل. ده شغل. بس انا دلوقتي ايه اللي يحميك؟ الترخيص. يعني انت محتاج توصل لمعالي اللواء عمرو بيه الغريب. يعني هو اب للكل الصراحه. الابن هنا هو ابن الدكتور اسماعيل سلام، وكلنا نعرف هو رباه وكتر خيره. فهو دلوقتي عايز يعتمد على نفسه، محتاج ترخيص للكشك علشان الاشغالات ما تشيلوش. وتاني حاجه تقدر تنور. انور، احط نور كده، لان انت يعتبر عايش هنا مالكش مكان. انت قلت لي كنت سكنت في شقه الايجار عالي، ما قدرتش تصرف لان انت مالكش دخل ثابت غير حبه الحاجات اللي انت بتبيعهم، فسبت الشقه وانت عايش هنا في الكشك. اظن كده يعني ليك اي مطلب تاني غير الترخيص؟ وقلت برضو انت نفسك يعني حد يزود لك شويه البضائع، لان انت تقريبا يعني من دقيقه الحلقه كده اما بتبيع ما بتعرفش تجدد البضائع تاني. بتصرف دول هم اصلا بيمشي ما بيشتريش. عايز ميه ما بيلاقيش ثلاجه. أيوة. كده. ايوه. هم دول اللي موجودين. يعني انت قلت عايز ثلاجه. ثلاجه عرض. الثلاجه دي ممكن يعني شركه البيبسي تجيبها لك، بس مش هجيبها لك الا وانت مرخص. لازم انا اكون مرخص. علشان الحاجه دي غاليه وهيخافوا عليك. يبقى هي البدايه ان احنا عايزين. لو هو جاب لي رخصت هينزل لي الثلاجه بشويه ايوه، يبقى دي سهلت الدنيا. ان شركه البيبسي او شركه الميه او شركه الايس كريم هي هتجيب لك المنتج بالثلاجه كدعايه ليها وانت هتبيعه، وبعد كده هيحاسبك. بس طبعا مش هينزلوا لك حاجه. لازم الترخيص عشان يعرف ان حاجته اللي متكلف عليها الوفات في امان، وانه انت هتكسب منها وترجع تتعامل معاها. تمام. بس هو ده اللي مطلوب. نقول تاني الاسم؟ سيد صلاح ابراهيم علي. عايش في مدينة منوف بعد أن تركت بيت الرعاية بزاوية رزين، بعد ما خلصت المدة اللي هي فيها تعليمك كراجل بقى تعتمد على نفسك وتفتح. احنا برضو بنشكر الدكتور اسماعيل سلام جدا. يعني هو خلاك راجل محترم ومتعلم، ويعني ربنا يبارك فيك. وانت على قيمك ومبادئك وتربيتك هتكمل، وان شاء الله ربنا هيقف معاك. النهارده بنقول لك كل سنه وانت طيب. النهارده مولد النبي، وان شاء الله يوم جميل، وان شاء الله هنجي لك تاني وكل طلباتك مستجابه باذن الله.